انت سيدي البارح داز كلشي مزيان، كملات السهرة، كان جمهور، كلشي داز مزيان، l'organisation دازت مزيان، يعني كان حفل ناجح 100%. بكثرة الضغط اللي عليه و même temps تيصور، عنده des tournages مع التلفازة، مع بزاف ديال المسائل. donc العيا هو اللي خلاه، كان في les répétitions بزاف، كان les répétitions في اسفي، جا هنا عاوتاني les répétitions في كازا، وديكو هي راه تا جينا للدار تعشينا، خرجنا تعشينا، رجعنا le temps اللي رجعنا للدار حسيت شوية ديال العيا، يعني بحال داكشي la fatigue رجعت عليه. C'est bon صافي مشينا عادي، مشى لل clinique دار الاكسجين، دار ليه واحد الابره وصافي ولا لاباس، رجع دابا en forme. قال لنا العيا، قال لك juste la fatigue، قال لك خصو يرتاح، قال لك عطى الجهد اكثر من داكشي اللي خصو يعطي. الحمد لله كل شيء بخير وعلى ما يرام، لا الحالة النفسية ديالو ولا الحالة الصحية ديالو، كل شيء بخير. يعني وانت الناس اللي غيقولوا dépression ولا شي حاجة، بغيت نقول لهم علاش غتكون dépression؟ واش dépression غادي تكون من بعد حفل ناجح؟ بالشهادة ديالكم وبالشهاده ديال كاع les supports، بالشهادة ديال كاع الناس الصحفيين، راه الحفل كان ناجح الحمد لله من جميع النواحي. أعجبكم الفيديو فلا تبخلوا علينا بجيم، وإن لم يعجبكم فكمان يمكن الضغط على عدم الإعجاب. وللتوصل بآخر الفيديوهات للقناة المرجو المشاركة في القناة عبر الضغط على s'abonner أو subscribe. شكرا.